ايش بيك يا معود؟ كان عندك جرحى، ايش بيك؟ متواعد ولا ابو كي يوقف، عبالك صاعد يوم بالاقساط، فلوس موجودة. زين تو تروح. متواعد بغيت شكليته تبارك اليوم. على عيناي. بدوي قلبك. السلام عليكم. اعمل نفسك ميت، اعمل نفسك ميت. ايش بيكم ما حد رد؟ ما تقولوا لي السلام فلوس. خلنا اغير مكاني. ضربنا على عيني. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. لك عيني نازل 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 عمو. تدرون شلون زواحيف، تدرون شلون زواحيف، تدرون شلون زواحيف. اوه قال انا عرف وانا ما شايد، انا غلس. هلو مصطفى. هلو حبيبي، شلونك؟ شلونك؟ شلونك زين؟ شو اخبارك؟ حظك شلونك بعد؟ شلونك بعد؟ شنو؟ لا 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 والله اسمع، هذه كروه عليه والله كروه عليه. ايش بيك؟ ازعل وياك والله. والله ودي. يا ولد بس لبونا كروح مع والديكم. جيب البيت. طيب بس اتصرف لك، عندي 25. اخوي عامر اركب الخطر الله لا تضل. لا يا والله. اخوي عامر اركب الخطر الله لا تضل. لا يا والله. الله الله الله. هذا اخوكم نصير طفي، شاب عراقي عايش بالنمسا صار له فترة طويلة، عنده قناة على اليوتيوب ينزل عليها فيديوهات منوعة، مقالب، تحديات، فلوقات. اشتركوا بقناته، رابط القناة تلقونه بالوصف.